المشاهدين، البحر ولا زوين، يعني نقاو الدنيا حدا عين دياب. يعني درت معكم جولة فيه، يعني بنادم اللي بغى يجي يجيبوا وليداتو ويلعبوا هنايا. يعني الكل ديال عين دياب كلهم داروا الحوانت والقهاوي لتحت، وداروا الفوق ديالهم الكراسي فين يجلسوا الناس، الالعاب الدراري فين يلعبوا، فين الرياضة. يعني صايب ولا زوين ولا زوين ولا شحال هذا. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو. تبارك الله داروا هنايا ال parc، يعني الدراري فين يلعبوا، الدراري فين كراسة فين يجلسوا، يعني يردوا. هادشي غزال تبارك الله. شحال انا ما جيت الصراحة، غا دابا دايزه وانا عجبني ونجلس غنهبط نشوف نصور لكم شوية. يعني هنا داروا الدراري فين يلعبوا، فين يجلس بنادم هنا، احسن ما يهبط بنادم للبحر، يعني غير تبقاي بعيدة عليه تشوفي. تبارك الله والربيع كينوض، يعني الهوا ديال البحر يعني تبارك الله غزاله تبارك الله. هنايا الدنيا بدات كتخضر، حمدنا الله وشكرنا على هذا العام الجديد. ان شاء الله بدا بالشتاء والخيرات ان شاء الله، يا ربي تسهل ويا ربي تعيد علينا هذا المرض، ويا ربي ترحم جميع امواتنا وتحفظ جميع احياءنا. السلام عليكم مشاهدات المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم دايزه حدا البحر، وقفت حدا البحر تبارك الله. هنايا نقاو الدنيا تبارك الله، هنا حدا عين دياب، يعني ردوا الدنيا زوينة هنايا. نقى البحر خاوي، البحر شفتوه البحر خاوي ما فيه حتى واحد، ولكن نقاو الدنيا، يعني صايبوا الديكورات، صايبوا داكشي، يعني ردوا تبارك الله عليهم. رجعوا الدنيا زوينة هنايا حدا البحر. يعني الحال دابا البحر خاوي، ديرها شي كريسي تجلسي بعيدة تبقاي تستشقي ديك الهوا ديال البحر، الهوا كترجع لك المجاج ديالك. الا تبارك الله على داكشي غزال، الله الا خاوي البحر ما فيه حتى واحد. يعني وقفت حداه وبقيت غير كنشوف، كيعجبني نبقى نشوف المواج ونشوف داكشي. البحر كينسي الهموم وينسي المشاكل، تبقاي مقابله الماء احسن حاجة.